السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم عن نبات كل الناس أو 90% من الناس بتحبه، أغلبية الناس بتستخدمه في بيوتها. بيستخدم في العلاج، بيستخدم في الأكل، بيستخدم كبهار، بيستخدم يعني كدرينك، ممكن تحطه مع الشاي، ممكن تحطه مع الحلويات، ممكن تحطه كبهارات مع الاكل والشرب. كله منافع، يعني من ضمن النباتات اللي فعلا ربنا سبحانه وتعالى حبانا بيها نبات الجنزبيل او الجنجر. من النباتات الجميله المفضله لاغلبيه الناس يعني، ومن النباتات اللي سهل ان انت تزرعها في البيت وتعمل لها اكسار في البيت وتنبت في البيت بطريقه سهله وبسيطه. طيب الجنجر بنروح السوبر ماركت بنشتريه، في الغالب بنشتريه بيبقى بالشكل ده كده زي ما انتم شايفينه كده، تمام. طبعا في بيجي فوائد بيبقى مفصص يعني، بس انا حبيت اجيب ده كده عشان اوريكم المنظر عشان التصوير يعني، لكن في الغالب انا بشتريه مفصص يعني. طيب الجنجر زراعته سهله جدا، من اسهل الزراعات، زي البطاطس. لو انت حبيت زرعت قبل كده بطاطس تقدر تزرع الجنزبيل وانت مرتاح ومطمن يعني، هيطلع ان شاء الله. طيب الجنزبيل بيحب التربه الخفيفه، عشان تزرعه لازم تزرعه في تربه خفيفه، يعني تربه رمله وممكن طاميه. لو انت في البيت ما عندكش بيتموس ممكن رمله وطاميه، بس الرمله اكتر من الطاميه، او بيتموس ورمله، او بيتموس وفيرموكولايت، او بيتموس وبرلايت. متاح عندك كل حاجه يعني، انت ممكن تشتغل بكذا طريقه او بكذا حاجه تشتغل بيها، ما عندكش مشكله. طيب الجنجر في الغالب ما بيحبش برضه الري، يعني بياخد ريته عاديه يعني، بيديله الريه العاديه بتاعته، تمام. ايه تاني؟ يعني انت ممكن تسقيه مثلا في الصيف، هو في الغالب بيتزرع من اول الربيع لحد اخر الصيف يعني، تمام. بتسقيه مثلا يوم ويوم. في اول الزراعه طبعا بتسقي بغزاره، لازم تسقي كويس عشان التربه تتشبع من الميه، وبعد كده بتوقف لحد ما البراعم بتبتدي تطلع في ايه من وش التربه زي كده. هوريكم انا عندي يعني بتبتدي البراعم تطلع تبقى زي دي كده، شايفين دي كلها انا مش ما زرعتهاش، دي كلها لسه في الكيس، وسبتها شويه لحد ما ابتدت تطلع براعم زي كده، وبعد كده ببتدي ازرعها، تمام. طيب عشان تزرعها وتنجح معاك لازم تستنى شويه لما تبتدي لو انت قاطع مثلا، لو انت هتزرع اوريكم ازاي نعملها دلوقتي. لو احنا قطعنا من هنا وقطعنا من هنا عشان ناخد البرعم ده بس نزرعه، لازم بتستنى شويه لحد ما البرعم نفسه حوالين البرعم ينشف من ناحيتين، الجنب اللي هو زي ده كده، علشان ما يعفنش. لان انت لو زرعت على طول بيبتدي عفن يزرع فيها على طول لو هي لسه خضراء، فلازم نستنى شويه وبعد كده نبتدي لما تنشف زي كده، وبعد كده بنبتدي نزرعها علشان ما تعفنش. طيب احنا اتكلمنا دلوقتي على التربه تزرع ازاي. الري زي ما قلنا، اول ما بتزرع بتروي ريه غزيره علشان النبات ما التربه نفسها تشبع بالميه، وبعد كده بتوقف لما بتبتدي هي تكبر زي كده، زي ما قلنا البراعم بتبتدي تكبر وبتبتدي تشوف التربه ابتدت تنشف ومحتاجه ميه، تمام. ما بنحطش اي تسميد يا جماعه، اي تسميد ما بيتحطش دلوقتي خالص في الفتره الاولانيه دي نهائي. انت بتعتمد على التربه اللي موجوده بس، بتاخد غذاء من التربه بتاعته. بعد كده لما يبتدي يكبر زي كده ويطلع ورق زي ما انتم شايفين، حتى لو في المراحل دي في الاول اللي هي زي دي كده، شايفين دي لسه صغيره اهي، فدي ممكن نحط ممكن نسمد، لكن طول ما هو لسه النبات صغير زي كده ممنوع التسميد نهائي. كبر النبات زي كده الجنزبيل بيحب التربه اللي فيها اسمده عضويه، يعني الاسمده العضويه بالنسبه للجنزبيل حاجه ممتازه، وبتخليه يكبر بسرعه وبتخليه فور زي ما انتم شايفين كده، بتخليه يكبر ويبقى ممتاز. طيب ايه السماد العضوي؟ لو انت في البيت او حضرتك في البيت او حضرتك في البيت، اهالينا اللي في المناطق الشعبيه شويه هيستفادوا اكتر من الموضوع دوت. لو عندك مثلا حمام، بتاخد ميه الحمام اللي بيشرب منها لان في الغالب الحمام بيعمل يعني بيعمل حمام في الميه اللي بيشربها، تلاقي حاجات بسيطه يعني، فتلاقي الميه دي لما تيجي تغيرها اسقي بيها،
هتعمل معاك شغل حلو قوي مع الجنزبيل. تمام، اللي هو زبل الحمام، يعني انت بتحط زبل الحمام اللي هو السماد بتاع الحمام، بس ما تكترش لانه حامي جدا في التسميد. تمام. ايه تاني؟ التسميد طبعا الاسمده المعدنيه زي الاسمده المتعادله اللي هي الNPK بتحط برضو كل مثلا 15 يوم. اوكي، ما فيش مشكله بالنسبه للجنزبيل، بس ما تكترش. لو انت بتحط جرام حط نص جرام للتر يعني. تمام. ايه تاني؟ عندك بط برضو ممكن تستعمل الزبل بتاع البط. كل الحاجات دي بتنفع وتمشي حلوه قوي قوي مع الجنزبيل. طيب ايه تاني؟ احنا خلصنا التسميد والري. الاضاءه طبعا الاضاءه مباشره، بس مش شمس مباشره في الاول، ولو انت عندك مكان مظلل يا ريت يبقى احسن. يعني لو في الحر الجامد قوي في مكان مظلل يبقى افيد وانضف واحسن. لكن لو ما فيش مكان مظلل في الشمس الحارقه بتاعت الصيف اللي هي 7 و8 صعب جدا ان هو هيعيش، هيحروق معاك وهيتبهدل وهينشف ويبوظ. تمام. طيب كده خلاص الاضاءه والري والتسميد. نخش بقى على الزراعه. طيب لازم بقى نثبت الكاميرا وبعد كده نشوف موضوع الزراعه هنزرع ازاي. اوكي. طيب احنا قلنا ده الجنزبيل يا جماعه خلاص اهو. هتاخد الجزء اللي فيه اللي طالع منه العيون دي، شايفين العيون دي اهي، في واحده ثانيه هنا اهي، ادي عين وادي عين، ماشي، وادي كمان عين وادي عين وادي عين، كل دي عيون ما شاء الله هتطلع هتبقى جميله. شايفين دي برضو لسه ما جابتش عين، في عين اهي. انت ممكن هنقص دي بالمقص او بالسكينه، لو عندك سكينه يبقى احسن طبعا. هنقص دي اهي، وطبعا بنستنى زي ما قلنا لما بيبتدي الجزء ده ينشف. تمام، الجزء ده ينشف، لان لو ما نشفش بيعفن بسرعه. لما بتيجي تزرعه بيبتدي يعفن بسرعه. اوكي اهي، دي العين اهي، وبتزرعها بتكون هي في الاعلى. طبعا بتستنى شويه. شايفين دي يا جماعه ما شاء الله هي مطلعه كام واحده؟ 1 2 دول هيبقوا 3 وحدات، يعني هي حتى نفسها هنا اهي مخرجه حواليها 2 تانيين. طيب بنزرع ازاي بقى؟ طبعا انا جايب دي اللي هي الشفافه دي علشان اشوف بعد كده الجنزبيل استوى ولا لسه ولا لا. لما بتدي الدرانات اللي حواليه تبتدي تكبر، هو من الصح لما بتعرفوا ازاي ان هو كبر ولا لسه ما كبرش؟ لما بتلاقي الورق بتاع ان هو عايز يتجمع خلاص، لما تلاقي ورق من هنا ابتدى يصفر وينشف، ورق الجنزبيل نفسه ابتدي يصفر وينشف، تعرف ان الجنزبيل خلاص كبر وعايز ايه؟ وعايز يتقص. طب هنزرع ازاي؟ هنزرع بالطريقه دي كده اهو. شايفين يا جماعه اهو، هتيجي هنا كده او في الوسط وتروح زارع دي شويه لتحت اهو، دوس شويه. تمام كده، وتخلي البراعم دي ظاهره على وش التربه زي ما انتم شايفين كده، وبتبتدي تسقي سقيه غزيره عشان ايه؟ يظبط معاك والتربه كلها تاخد ميه بالتساوي. تمام. طيب او في واحده كبيره زي كده، لو احنا جبنا قصريه تانية كبيره زي دي اهي فيها بتموس برمله دي يا جماعه وبيرلايت برضو معاها، هزرع ازاي بقى؟ انا ممكن احط فيها 2 3 زي كده مثلا اهو، هاجي على وش التربه زي كده واروح منزلها زي ما انتم شايفين اهو، 1 2. ممكن تبعد المسافات يعني ما تقربهمش قوي من بعض. وادي الثالثه اللي هي دي. طبعا انا استنيت لما نشفت زي ما انتم شايفين اهي علشان ما تعفنش. تمام اهو، وبعد كده بروي ريه كبيره، وبعد كده لما ابتدي النبات يبتدي ينشف ببتدي سطح التربه ينشف، ببتدي اسقي تاني. وبعد كده ما بسمتش غير لما قلنا غير لما بيكبر، على ان الجذور وهو لسه النبات جديد ما ينفعش تحط له سماد، بيبقى ضعيف وممكن تحرقه وتموته. تمام. زي ما قلنا الجنزبيل يا جماعه من النباتات المفيده جدا في البيت، في كل حاجه، في كل حاجه، في المعده، في البطن، للصداع، لكل شيء ما شاء الله. يعني من كل فوائد الجنزبيل. وكمان انا من الناس اللي بستخدم الورق بتاعه، يعني حتى العيدان بتاعته السيقان الخضراء دي انا ما برميهاش،
يعني انا برضو بستفاد بيها وبحطها مع الاكل، بقصها كده صغيره صغيره بحطها مع الاكل زي ما انتم شايفين. طبعا انا كنت زارع دول قبل كده اهو ما شاء الله جميله. طبعا لسه ما استوتش زي ما انتم شايفين، لسه خضره، لسه خضره، لسه ورقها اخضر، حتى لسه في براعم جديده بتطلع اهي زي ما انتم شايفين، دي لسه طالعه جديده. فلسه قدامنا شويه عما تيجي نجمعهم ونطلع، بيكون طبعا الواحده بقت 3 و4 و5. هي كتجربه يا جماعه، حتى لو انت مش هتشتغل، يعني طبعا كلنا ما بنشتغلش تجاري، يعني الشغل التجاري غير خالص. لو هتشتغل تزرع ارض كبيره بيبقى الوضع مختلف تماما. لكن انا بتكلم على الزراعه في البيت، انت ازاي تقدر تزرعه في البيت وتستفاد منه بطريقه سهله وبسيطه. وزي ما قلت لكم تستفاد من كل حاجه في النبات. الورقه بتاعته ريحتها جباره، ريحتها حلوه قوي، تقدر تستفاد بيها، تحطها مع الشاي، تحطها برضه هتديك طعم حلو وتديك ريحه كويسه، تحطها مع الاكل لو انت بتعمل لحمه مثلا جميله. الحلقه قلبت طبيخ واكل. بس هو بصراحه الجينجر من الحاجات الجباره يعني. يا رب تكونوا استفدتوا وقدرت افيدكم واوصل لكم المعلومه مظبوط. واللي عنده اي سؤال يا جماعه يبعت لنا واحنا ان شاء الله نرد عليه. واللي ما عملش طبعا اشتراك يعمل اشتراك في القناه عشان يوصل له كل فيديو، يفعل زر الجرس ويشير لاصحابه اللي حابين يستفادوا من الفيديوهات اللي بنعملها او المعلومات اللي احنا بنديها للناس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.